منذ القدم كان الكثير من العلماء قادرين على اكتشاف العديد من الاكتشافات الرائعة حول الحضارات القديمة، وخاصة الحضارة الفرعونية التي تتميز بالكثير من المعالم الأثرية الرائعة مثل الأهرامات والمعابد المختلفة، وحتى الجثث المحنطة التي لم يتمكن العلماء من معرفة طريقة تحنيطها طوال هذه المدة، بالإضافة إلى الكثير من الأسرار الأخرى المختلفة التي تدفع الكثير من الزوار والسياح من مختلف دول العالم من أجل زيارة هذه المعالم. ونحن هنا في هذا الفيديو سوف نعرض عليكم بعض من أغرب هذه الاكتشافات التي تمكن العلماء من اكتشافها على مدار هذا التاريخ. هل أنتم مستعدون؟ هيا بنا نبدأ. أولا، الغرفة السرية في الأهرامات. تعتبر أهرامات الجيزة من أقدم الأهرامات التي تم تأسيسها حول العالم. يقال أنها تم تأسيسها منذ حوالي 4500 عام، وهي تعتبر محطة للكثير من الألغاز الصعبة التي لم يتمكن أي من العلماء من الوصول إلى تفسير علمي أو حتى منطقي حول طريقة البناء أو حتى الأشياء الغريبة التي تم اكتشافها داخل الأهرامات. يصل ارتفاع الهرم إلى حوالي 146 مترا، ويقال أنه كان لديه تصميم آخر ومختلف في الشكل، ولكن مع مرور الوقت ومع تغير العوامل في المناخ والرياح تعرض هذا الهرم إلى التعرية. هذا ما جعله يتحول إلى هذا الشكل الذي تراه الآن. كما أن هذا ساعد على خسارة حوالي 8 أمتار من ارتفاعه الأساسي، وفي شهر نوفمبر من عام 2017 وباستخدام بعض من الأساليب التكنولوجية الحديثة استطاع العلماء من التوصل إلى معرفة واكتشاف واحدة من الغرف التي كانت توجد داخل هذا الهرم. يقال أن مساحتها تصل إلى 30 متر مربع، وهذه الغرفة أثارت فضول من قبل الكثير من العلماء، حيث أنه ما هو السبب الذي دفع المصريين القدماء إلى تأسيس وبناء هذه الغرفة بهذا الشكل في منتصف الهرم. وبهذه الطريقة حتى الآن لا يزال هذا الشيء لغز محير للكثير من العلماء، بالرغم من التقدم التكنولوجي الذي توصل له العلماء في مختلف المجالات في هذه الأيام. ثانيا، اكتشاف سائل في التابوت الحجري. من المؤكد أن أكثر شيء احترف فيه الفراعنة والمصريين القدماء هي عملية التحنيط، والتي كانت تساعد الكثير من الجثث للبقاء لفترة طويلة للغاية، حتى تم اكتشاف هذه الجثث في حالة جيدة للغاية، وذلك بسبب اعتقاد الكثير منهم بأهمية الجسد في العالم الآخر. ولكن هذا أثار دهشة كثيرة من قبل الكثير من العلماء، والذين كانوا يحاولون دائما البحث عن سر عمليات التحنيط، والتي ساعدت على بقاء الجثث بهذا الشكل وطوال هذه المدة. يقال أنه في يوم من الأيام تم اكتشاف جثة تعود إلى الإسكندر، ولكن الغريب أن هذا التابوت كان يحتوي على مجموعة كبيرة من السوائل الغريبة، والتي كانت تحيط ببقايا عظام هذه الجثة. هذا السائل كان لونه أحمر بهذا الشكل، وكانت تنبعث منه رائحة كريهة للغاية، ولكن لم يكن معروف من هو الشخص الذي قام بوضعه في هذا التابوت. كما يقال هذه الجثة تعود إلى شخص تعرض إلى إصابة بسهم في الجمجمة، وهذا ما أدهش العلماء حول حقيقة هذه الجثة، وهذا الاكتشاف الغريب والذي تم اكتشافه في التابوت الخاص به. ثالثا، مدينة هرقليون. تسمى ثونيس هرقليون. كانت مدينة مصرية قديمة قرب الفرع الجنوبي من نهر النيل، على بعد حوالي 32 كيلومتر شمال شرقي الإسكندرية. تقع بقايا مدينة هرقليون حاليا في خليج أبو قير على بعد 2.5 كيلومتر من الشاطئ، وعلى عمق 10 أمتار، حيث يكتشف علماء الآثار المدينتين الغارقتين هرقليون وكانبوس منذ عام 1992. وبجانب كونهم مركزا دينيا بارزا، كانت مدينة هرقليون نقطة تجارية رئيسية على البحر المتوسط في القرن السادس قبل الميلاد. المدينة الساحلية هرقليون كانت تسمى من قدماء المصريين فونس أو تاهوني، وكانت ميناء هاما لمصر على البحر المتوسط. كانت توصف بأنها مدخل لبحر اليونانيين، كما هو معروف من لوحة نوكادرادس وجدت عام 1899.
عندما بدأ علماء الآثار بالغوص في هذا الموقع في التسعينيات من القرن الماضي، اكتشفوا أطلال معبد هرقليون الذي كان مخصصا لأمون وهرقل خونسو، كما عثر أيضا على تماثيل ضخمة للآلهة وللملوك البطالبة وزوجاتهم وآنياتهم وجواهرهم والعديد من السفن الخشبية المحطمة. مدينة كانبوس هو المكان الذي يعتقد أن الآلهة إيزيس عثرت فيه على آخر جزء من جسد أوزوريوس المقطع بوحشية. يؤمن قدماء المصريين طبقا للأسطورة إيزيس وأوزوريوس أن أوزوريوس قتل على يد أخيه الحقود زف، والذي نثر الأجزاء المقطعة من جثة أخيه في سائر أنحاء مصر. وحسب ما تقول الأساطير المصرية، نجحت إيزيس في الحصول على القطعة المنثورة ووضعتها في مزهرية، وتم الاحتفاظ بها في مدينة كانبوس. رابعا، لغز المصباح الكهربائي في مدينة دندرة. كان الكثير من المصريين القدماء يقومون بكتابة الكثير من المعالم والأحداث القديمة الخاصة بهم على جدران المعابد، ولكن هذا كان يثير فضول الكثير منهم، مما دفع العلماء إلى محاولة معرفة ما كان يحدث معهم في هذا الوقت، واكتشاف كل الخبرات التي تعرضت لها، حيث أن هذه الكتابة التي كانوا يستخدمونها تعرف اسمها الكتابة الهيروغليفية. ولكن من أغرب الأشياء التي استطاع العلماء اكتشافها على جدران المعابد هي هذه الرسمة، والتي كانت تشبه المصباح الكهربائي الذي كان يحمله بعض من العمال بهذا الشكل الواضح أمامك في هذه الرسمة، مما دفع الكثير إلى التأكد على النظرية التي توضح بأن المصريين القدماء كانوا على تواصل مع الكائنات الفضائية، والتي تتميز في تقدم علمي ومعرفة متطورة، وهم من ساعدوهم على اكتشاف الكهرباء. ولكن في الحقيقة أنه لا يوجد أي دليل واضح وملموس حول وجود هذه الكائنات الفضائية وحضورها في الحضارة الفرعونية، ومن المفترض أن هذه الرسمة لا ترمز إلى مصباح كهربائي كما يعتقد البعض، بل أنها ترمز إلى شيء آخر لم يتمكن العلماء من معرفته حتى الآن. خامسا، مومياء من الفضاء. تم اكتشاف هذه الجثة الغريبة التي تجعل البعض يظن أنها تعود إلى كائن فضائي غريب في الشكل عن باقي المصريين القدماء، كما يقال أن طوله كان يتراوح ما بين 150 إلى 160 سنتيمتر. تم اكتشافه في عام 2012 في مصر. وحاول الكثير من العلماء دراسة خصائص هذه الجثة التي كان من الواضح أنها مختلفة بدرجة كبيرة، ولكن لم يكن معروف مصدر هذه الجثة وما الذي دفعها ودفنها في هذا المكان بين هذه الحضارة الغريبة والمختلفة. هذا يعتبر دليل للكثيرين من الناس على أن الحضارة تم تأسيس بعض من الأشياء الخاصة بها بمساعدة الفضائيين، والذين ساهموا في بناء الأهرامات وحتى في القيام بعمل العديد من المعالم الفيزيائية، والتي إلى الآن تثير الفضول وإعجاب الكثير من العلماء من مختلف الدول حول العالم، وتجعل الحضارة المصرية من أعظم الحضارات في العالم كله. أصدقائنا، لقد وصلنا لنهاية الفيديو. ما هو الاكتشاف الذي تعتبره الأغرب على الإطلاق؟ اكتبوه لنا بالتعليقات. شكرا لكم لمتابعة هذا الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك منا كل جديد.